معلومة خفيفة في الميكانيك. اليوم غادي نهضروا على ال cache soupape او غطاء راس المحرك او ال cache de culbuteur. يعني الانسان اللي عنده سياره، يعني اللي بغى يعرف يعني ال cache soupape ديالو كيفاش داير في السياره. مثلا ما نفترض الانسان ما عرفوش، يكتب cache de culbuteur. مثلا عنده داسيا لوغان، يكتب cache de culbuteur داسيا لوغان ديزل ولا essence، يعني وراه غادي يطلع لك يعني الصورة ديالو باش تعرفوا وتاخذ عليه يعني فكره. غادي نهضروا على واحد ال joint كيركب في هذا ال cache soupape. هذا ال joint هذا غادي نهضروا عليه وكيفاش كيفقد يعني الكفاءة ديالو. يعني الانسان الا بغى يسافر بالسيارة ديالو مثلا اولا في اطار المراقبة ديالو للسيارة ديالو، يعني تيحل ال capot، تيقلب الماء، تيقلب الزيت، يعني تيضرب طلع المكونات ديال المحرك وجنبات المحرك. الحاجة اللي خص يرد ليها البال كذلك هي هاد ال cache soupape. هاد ال cache soupape ديما خصك ترد معاه البال، اللي يكون تيندي الزيت، اللي يكون تيخرج الزيت، حيت تيكون فيه واحد ال joint اللي هو هذا، تيكون راكب فيه واحد ال joint في هاد ال cache soupape. يعني مع الوقت، يعني مع المدة ديال الخدمه، تيولي تيندي الزيت. من بعد ما كيندي ديك الزيت تخرج منه الزيت قليله، من بعد كتولي الزيت كتخرج يعني بطريقة كثيرة وكتجلخ الموتور كامل. يعني الا شفتي هاد ال cache soupape كتندي منه الزيت، كتخرج منه واحد الزيت قليله، اوتوماتيك خصك تبدلو، خصك تمشي يعني دي الطوموبيل عند ال mécanicien يحيد لك ال joint القديم ويركب joint جديد. ماشي يحيد ال cache ويدير ال colle، لا، عملية خاطئه. يعني يتحيد joint القديم وتركب joint جديد. une fois تشوف الزيت كتندي من هاد ال cache، ماشي كتقطر ولا كتخرج، غير كندا يلاه بدات كتندي، غير تشوفها بدات تندي تمشي تبدل هذاك ال joint ديال ال cache soupape، حيت الا خليتيه غادي تبقى كتندي، من بعد غادي تولي كتخرج، يعني تتخرج بزاف. هاد ال joint هذا يعني كيفاش كيخلي الزيت تندي اولا تخرج؟ طوموبيل فاش كتخرج مثلا جديدة double V، تيكون هاد ال joint يعني باقي الكفاءة ديالو مزيانه وتيكون باقي طري، تكون الكفاءة ديالو ولا l'étanchéité ديالو باقي مزيانين. ولكن مع المدة داك الموتور كيبرد وكيسخن وكيبرد وكيسخن، مع هاد العامل ديال البروديه والسخونيه هذاك ال joint كيقسح، ماشي كيتقطع ولا شي حاجة تيخلي الزيت تخرج، لا تيقسح. فاش كيقسح كيخلي الزيت في الاول تندي، من بعد يخليها تخرج يعني بصفة كبيرة. يعني فاش كيقسح تيفقد ديك الكفاءة ديالو اوتوماتيك، يعني خصو يتبدل. يعني الا شتي هاد ال cache de culbuteur ولا ال cache soupape كتندي منو الزيت، اوتوماتيك خصك يعني تبدل ليه ال joint ديالو باش ما تطيحش يعني في مشكل. وخصك ترد معاه البال، يعني الانسان تيقلب الزيت وتيقلب الماء مرة مره، يعني تيطلع على الموتور ديالو كيفاش داير، ياك ما كاينش شي fuite ديال الزيت، ياك ما كاينش شي fuite ديال الماء. هذا ما كان، والسلام عليكم.